ورحمة الله وبركاته. معاكم حمادة. احنا بنقول دايما الجديد ايه؟ شديد. ده الجديد. عربية رينو 2019. ده كاسيتها العادي بتاع العربية. هنركب ده. ايه رأيك هو في الشغل ده؟ شغل جديد. رينو لوجان 2019. هركب الشاشة الاندرويد دي مكان دي. نفك الطابلوه اهو. خلي بالك عشان دايما الرينو بيبقى ليها لسان، يعني ما تشدش الطابلوه مرة واحدة كده على طول، لا في لسان اهو تحت هنا، بس جوه ايه مش كده يروح طالع معاك. لما افك اوريهولكم. فاصل وانا واصل. ادي يا باشا اللسان اللي بقولكوا عليه اهو. يفوق بالجنب احسن. تخلي بالكوا دايما وانتوا تفكوه عشان ما يتكسرش منكم. لو اتكسر ممكن بعد كده الطابلوه ايه تسمع الصوت. لا لجلجه كده في الصوت في الطابلوه اهو. وادي لسان تاني وادي لسان تالت. 4 5 لسان اهو. بص لسان 5 وادي 6 كده. الصناعي الشاطر هو اللي حافظ الحاجة وهو بيفك، يعني الطابلوه يبقى سليم من ورا كده، عشان دي أمانة برضه. هو اللي هتركب له مش هيبص عليك، بس تبقى أمانة بينك وبين ربنا يبقى شغلك صح. نفك الكاسيت ونرجع تاني. نجيب مفك نجمة ونفك هنا اهو. معلش ان كنت انا بصور بس وبسجل في نفس الوقت اهو. 4 بعد كده التالت عشان ما تزهقوش، بس هفصل ونرجع تاني. طبعا هنا العربيات الرينو دي اللوجان 2019 لازم طبعا ايه كامباس. لازم كامباس اهو. من غير الكامباس مش هيشتغل صح الكاسيت، لان فعلا دي ما فيهاش مالتي، في منها في مالتي، فلازم يبقى في كامباس عشان يشتغل كده او كده. نطلع الفيشه. هذا كامباس اهو. هاي وورلد اهو. اهم حاجه بقى في الموضوع ده كله الفيش. ايه الفيش؟ هذا فيشه بتاعت الكاسيت، وادي فيشه العربيه اللي هتركب في فيشه العربيه اللي هي دي. نركب ونرجع تاني. فيشه الاريال اهي. تركب هنا كده كل حاجه، مفيش اي لعبه في الفيش اهو. هنا كده فيشه الاريال. الكاسيت طلع منه 3 فيش. ادي فيشه، ادي 2، ادي 3. فيشه العربيه ادي الوصله اللي احنا جايبينها. ادي 1 2 3. والكمباس بيبقى وسيط بين الضفيره وبين الفلاشه وبين فيشه الكاسيت مع الكاميرا كمان. نركب ونرجع تاني. ادي احنا لازم نعمل تيست قبل ما نركب في العربيه اهو. الشاشة تشتغل زي الفل. طبعا هنشوف موضوع المالتي ده كده الاول. سيتنج عايز تروين. طب نخش على السيتنج من جوه ونرجع تاني. كده احنا شغلنا المالتي عليه وتوطيه اهو، بس لازم كامباس عشان يشتغل معاك، لان دي زي الماني ولا ايه، فلازم كامباس اهو. كده تعالى وتوطيه، ومن فوق هنا مكالمات، بس احنا عشان ما يطلعش بره كده من تحت تقلب اللي بعديه. المهم ان الدراع بتاع المالتي كله اشتغل اهو، وترجع تاني على اللي فات اهو.
ماشي، تدوس من فوق هنا على المالتي، حاول تجيب المالتي كده من فوق. ايوه اهو، تخش على البلوتوث اهو، بلوتوث مكالمات اهو. تمام، وده يطلعك بره، الزرار اللي من تحت يطلعك بره اهو، وتعلي وتوطي اهو. تمام، نبتدي بقى احنا كده اطمنا على الكاسيت شغال تمام والكمباس شغال تمام، نبتدي نقفل الهوايات والانتظار والدنيا دي ونظبط الدنيا. بعد معاناه مع العربيه ورينو مش عارفين نركب الكاميرا فين عشان لسه في الضمان. ركبنا الكاميرا دي عشان الفلكسلون مش هتنفع، عشان العربيه لسه في الضمان. ركبنا الكاميرا دي اهي في العربيه. الكاميرا دي 180 درجه يا احمد، هو مفيش اي واحده على ابوها في العربيه كانها جايه فيها بالظبط في رينو لوجان 2019. شوف حتى مش باينه، حتى دي احلى حاجه عشان محدش ايه يخطفها ولا حاجه او يسرقها. نروح العربيه نجرب كده الكاميرا. وادي الكاميرا، ادي الكاميرا بعد اذنك. ايوه، وادي الكاميرا اهي 1080 بكسل. الكاميرا دي 275، كاميرا ب 275 جنيه بس كاميرا محترمه يعني، زاويه عريضه برضه. تمام. نركب بقى، نقفل بقى الهوايات والانتظار ونرجع تاني. كده احنا خلصنا الجهاز اهو، وركبنا كل الكليبسات اهي، كليبسات، والكاميرا اشتغلت، ورقنا الهوايات والانتظار والقفل ده. نبتدي نقفل بقى هنا. هات كده على الجناب. رينو 2019 العربية لسه في الضمان، ما لعبناش فيها حاجة، وكل الفاش والاريال وكل حاجة على ابوها، ما لعبناش فيها حاجة ولا سلخنا اي حاجة. حتى الكاميرا مركبين كاميرا محترمة، متركبة شغل صح، معمولة في مكان صح في الايه. ادي الكاميرا اهي 180 درجة يا جماعة الكاميرا دي. تمام تمام. يبقى كده الموبايل الكاسيت ركب، رينو 2019 اللوجان. خش على الكاميرا كده، جوجل كروم ويوتيوب كل ده اشتغل معانا، وجوجل بلاي، وممكن تغير خلفية والمارشاليه. افتح المكتب. ايوه الكاميرا، ونبص مع بعضنا على الكاميرا ورا كده. وادي الكاميرا اهي راكبه كأن بتاعتها بالظبط، كأنها كاميرتها بالظبط اهي. 180 درجة الكاميرا دي ومش باينة. ومعانا صاحب العربية دكتور مصطفى، معانا دكتور مصطفى، الدكتور مصطفى من صمالوط. يا باشمهندس حماد، ايه رايك يا باشا في الكاست اللي احنا ركبناه اندرويد ده مع الكاميرا؟ الكاست اندرويد اول حاجه هو بتاع العربيه نفسه تمام، والكاميرا نفسها اللي راكبه. اهم حاجه التقفيل بعد الشغل، يعني دي كنت حاجه قلقان منها عشان الضمان عندي بعد عشان لسه في الضمان. تمام، بس فدي كان اهم حاجه بالنسبه لي ان انا اركب الحاجه بس ما يحصلش حاجه في العربيه، وده اللي عمله باشمهندس حماده يعني، ربنا يبارك له يا باشا. تحت امرك يا دكتور، تأمرني. مبروك عليك. الله يبارك فيك. وده كان الكاسيت الرينو لوجان 2019 تركيب شاشه اندرويد.
مكان الكاسيت بتاعها مع الكاميرا الخلفية. كان معكم حمادة دي جي.